اهلا بحضراتكم. معاكم امير اسعد من قناه ديكور ورسم. النهارده معانا حائط ستوك انتيك زي ما حضراتكم شايفين، عاملين فيه مجهود كبير جدا. ويا ريت يا جماعه يعني تدعموا الفيديو حتى بلايك وكومنت، لان الفيديوهات اللي زي كده ساعات ما بتاخدش حقها واليوتيوب مش بينشرها. فيا ريت لو تقدروا تعملوا لايك او تحطوا كومنت لو المحتوى عجبكم. اول حاجه بنبدا نلون المعجون الستوك اللي معانا، وينفع باي معجون. ده طبعا معجون جوتن، بس انت ممكن تعمله باي معجون ستوك انتيك. ولو انت عايز تعمل حاجة بامكانيات اقل ممكن تعمله بمعجون حوائط عادي خالص، وهيطلع كويس، ما تقلقش يعني. بس طبعا مش هيطلع بنفس الجودة، هيطلع قريب ان شاء الله. اول حاجة بنبدأ نعمل الالوان اللي احنا هنشتغل بيها، وانا عملت 3 الوان. اول حاجة ببدأ باللون الغامق وباخد في منتصف الحائط وببدأ اشتغل زي ما حضراتكم شايفين. بعد كده بجيب اللون الفاتح وببدأ اخد الطروف علشان اسيح الالوان مع بعض. ببدأ زي ما حضراتكم شايفين اخد من الغامق والفاتح، وببدأ اخد الطروف علشان تمشي شبه تدريجيا كده زي ما حضرتك شايف. ممكن يكون الإضاءة كانت مش حلوة في المكان، مش مبينة يعني جمال الألوان وطبيعتها. فالفيديو على الطبيعة، الحائط على الطبيعة شكله في منتهى الجمال. أول حاجة زي ما حضراتكم شفتوا كده بدأت من النص، وبعد كده بدأت أدرج الألوان. ودي طبعا مهمة جدا، اللي انت تشتغل يبقى الألوان كلها تدخل في بعض علشان ما يبقاش فيه فاصل في النص وشكله يبقى مش أحسن حاجة. زي ما حضراتكم شايفين كده هبدأ أمشي على الحائط كله بنفس الطريقة. طبعا انا فضلت هنا اشتغل في النص بغامق، والطروف بتاعت الجناب او الزاويتين يبقوا افتح شوية، وطبعا بتدخل فيهم تاتشات غامق علشان شكل الرخام يطلع شكله كويس زي ما حضراتكم شايفين كده. وببدأ اغمق اجزاء بحيث ان انت ما تبقاش برضك المعجونة يعني شبه سادة، لازم تدخل فيها زي عروق علشان تكون شبيهة لبديل الرخام أو الستوك أنتيك شكل الرخام. هنا ببدأ أعمل أجزاء غامق بحرف السكينة زي ما حضراتكم شايفين كده. طبعا الألوان المعجون كلها أنا أعملها بحيث إن أنا ممكن أعدل أي حاجة في أي وقت، مفيش أي مشكلة. هنا ببدأ أعمل عروق كده زي الترخيم على حروف الأجزاء الغامقة علشان تتحدد أكتر زي ما حضرتك شايف كده في كل الأماكن اللي في الحائط اللي هي شكل الرخام، التاتشات بتاعت الرخام دي ببدأ غامقة. بعد كده بجيب صنفرة ناعمة وصنفر الحائط كويس، وبعد كده ببدأ ألمع الحائط بالسكينة. طيب يعني أنا هنا عايز أعمل حاجة حماية للمعجون الستوك، فبعد ما بلمع بالسكينة طبعا مش بلمع بقى اللي هو اللمعة الأساسية، أنا بنعم لحد ما يبقى ملمس الرخام زي ما حضراتكم شايفين كده. ببدأ أقرص كويس جدا على اتجاهات الحائط كله في كل الأماكن بحيث ان أنا الملمس يبقى ناعم. هنا بنجيب مادة الورق الحائط ماسيون وبنلونها، هي بتيجي لون أبيض، أنا جايبها لون أبيض. بنديها نقطة جملي وبنبدأ نوزع الأماكن اللي احنا محتاجينها لون ذهبي أو ورق ذهب. طبعا بتوزع حسب الشكل، يعني أنا بوزع في اتجاه واحد، ممكن توزع عشوائي، دي بترجع حسب اللي محتاج يعني الشكل يبقى عامل ازاي. وهنا بنجيب الشاكوشين، دي ورق ذهب حاجة محترمة جدا، بس هو عيبه بيبقى جاي ملفوف شوية، فانت لما بتيجي بتلزق بيبقى متعب شوية بالنسبة لك وممكن يهدر منك، لأن الورقة مش مفرودة، بس جودته ممتازة جدا وبيكون ناعم ومن أفضل الأنواع اللي في السوق. بنبدأ زي ما حضراتكم شايفين كده بنبدأ نلزق الأجزاء اللي احنا عملناها بالمادة. طبعا بتسيبها حوالي دقيقتين، انت بتجيب في منه سريع وفي منه لزق بطيء، فانت بتجيب المادة السريعة لأن انت بتعمل في نفس الوقت. زي ما حضراتكم شايفين كده ببدأ أوزع في الأجزاء اللي أنا عملت فيها المادة. طبعا بتوزع المادة الأول وبتبدأ تلزق الورق زي ما حضراتكم شايفين كده.
طبعا بتلزق اجزاء من الورق، لاني انا مش عامل مساحات كبيرة، انا عامل زي تاتشات كده في اتجاه واحد، لان ده بيبقى حسب طلب العميل. زي ما حضرتك شايف كده ببدأ امشي واحدة واحدة. وعلى فكرة اللي بيقع منك ممكن يعني تلمه وتشتغل بيه، لان انت بتكنس طبعا تحت الحائط، فاللي بيقع ده بيبقى ورق نضيف برضك، ممكن تستغله في الاجزاء الصغيرة. هنا انا جبت كيس بلاستيك وبدأت اعمل تاتشات بيه خفيفة كده، ودي بتدي شكل في منتهى الشياكة زي ما حضراتكم شايفين كده. ببدأ بالشنطة بلاستيك، لان الشنطة بتعمل شكل عشوائي كده، فبيطلع في ورق الذهب في منتهى الجمال زي ما حضراتكم شايفين كده. ببدأ كل اللي عملته بالمادة ببدأ احط له ورق ذهب زي ما حضراتكم شايفين. وعلى فكرة هو على الطبيعة جودة الورق حاجة محترمة جدا، وشكله في منتهى الشياكة. ممكن يكون الكاميرا مش جايباه بطريقة كويسة، بس هو على الطبيعة ممتاز جدا. ببدأ أكمل شغلي زي ما أنا ماشي كده زي ما حضراتكم شايفين، وبعد كده بجيب الفرشة وببدأ أشيل كل الزيادات زي ما حضرتك شايف كده. طبعا الشغل ده على الطبيعة شكله أجمل بكتير من الصورة، لأن في الكاميرا الحائط يعني مدي غامق شوية، بس هو على الطبيعة أفتح من كده بكتير. ببدأ أشيل كل الورق الزيادة زي ما حضراتكم شايفين كده. طبعا انت بتعمل الذهبي حسب اختيار العميل والشكل اللي هو حابب يشتغل عليه. انت هنا بتشيل كل الزيادات وبتأكد ان مفيش اي زيادات في الحائط، لان احنا هندي وشاش حماية وورنيش. بجيب سيلر اخشاب زي ما حضرتك شايف كده، وببدأ اجيب تنر وبخفف بنسبة كبيرة علشان ادي وش بطانة عازل للمعجون. طبعا دي بتبقى حماية كويسة جدا، لو في النظافة والكلام ده كله بيستحمل جدا. ببدأ ادي وش خفيف سيلر اخشاب زي ما حضراتكم شايفين كده. يعني ممكن تكون الكاميرا مش موضحة قوي، بس انا بدي وش خفيف للحائط كله. طبعا مهم يكون سيلر اخشاب مش سيلر مائي. زي ما حضرتك شايف كده ببدأ أدهن الحائط كله، أرشه وش خفيف سيلر. طبعا أنا كده بعمل أرضية الورنيش المجموعة الدوكو، لأن الورنيش ده بيبقى ملمسه ناعم جدا، وبيكون زي ملمس الرخام، بيديلك حماية، طبقة حماية عالية جدا، وبيديلك لمعة وجمال لورق الذهب والتقطعات في منتهى الشياكة. هنا ببدأ أخلص الوش الأولاني السيلر. طبعا بتتأكد ان انت دهنت الحائط كله، ما بتسيبش اي حاجة فيه علشان لما تيجي طبقة الورنيش. هنا بجيب الورنيش المجموعة ورنيش دوكو، ده بيبقى المصلب والورنيش، بتحط نسبة قد بعض سواء من المصلب او الورنيش، وبتقلبهم كويس جدا، وبتبدأ ترش الحائط. لازم تشبع الحائط كويس جدا. انت ممكن ترش وشين، يعني الرتل عندك بيبقى معاه رتل مصلب، فالاتنين لما بيتضافوا على بعض ممكن يجيبوا لك الحائط ده وشين، وبيديك لمعة في منتهى الجمال زي ما حضراتكم شايفين كده. في منتهى الشياكة، والألوان بدأت توضح، وكمان الإضاءة ضعيفة لأن لسه ما كانش ركب سبوتات في الغرفة. بس زي ما حضراتكم شايفين كده اللمعة ممتازة جدا وناعمة زي الرخام بالظبط، وشكلها شيك جدا. اتمنى يكون الفيديو عجبكم. لو عجبك الفيديو ما تنساش تعمل لايك. لو انت مش مشترك معنا في القناة اشترك وفعل الجرس ليصلك كل الفيديوهات الجديدة. اشوف حضراتكم على خير في الفيديوهات القادمة ان شاء الله.